الو. ايوه يا تهاني، ايوه ازيك؟ اخباركم ايه؟ لا انا لسه جاي من الوزاره. ما انا عشان كده اتصلت بحضرتك عشان اطمن عليك. خدوا اقوالك وحضرتك قلت لهم ايه؟ قلت لهم على اللي حصل، لكن هيطلبوا السيد رئيس الحي علشان ياخدوا اقواله. لا لا لا، ما تقلقيش يا تهاني، لا. العمليه دي كلها المقصود بيها الشوشره عليا. انا عارف كويس. على العموم انا متشكر قوي لشعورك. ما تتصورش انا متضايقه عشانك قد ايه. واحد زيك ما كانش المفروض يعملوا فيه كده ابدا. طبعا متأثرة عشانك قوي. اصل انا اتعودت اشوفك كل يوم. متشكرة قوي يا باشمهندس. مع السلامة. ايه ده؟ انت بتعيطي يا انسه تهاني؟ اصل كنت بكلم الباشمهندس شوقي. عمل ايه في التحقيق؟ خدوا اقوال وهياخدوا اقوال رئيس الحي. اكيد طبعا هيشهد ضده وهيحمله مسؤوليه كامله، مع انه كان من الواجب والاصول بقى انه يحقق في موضوع السرقه الاول. اكيد في حد متعود يدخل اوضه الباشمهندس من غير ما حد يشك فيه. مفيش غير مرزوق طبعا، خصوصا ان احنا سيبناه وخرجنا لانه قال انه هيشيل الكوبايات والفناجين وينظف الاوضه. بس مرزوق ما يعرفش يفتح الدرج. يا سلام، وهي دي مشكله بالنسبه لمرزوق يعني؟ اكيد كان بيدبر ويخطط. طب وايه مصلحة مرزوق في كده؟ مش لازم يكون لمرزوق مصلحه شخصيه، ممكن يكون مدفوع من حد عايز يضر باشمهندس شوقي. معاك حق. مرزوق ده هو اللي معاه دليل براءة الباشمهندس شوقي.